كان غيخنقني هاد الزكريا هذا. وقيلا وصلنا مخي. يلا الدراري حنا وصلنا، تحركوا. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. يا موجة غني عالبحر، غني يا موجة غني عالبحر. يخ الطوموبيل شي واحد غيدخل اصاحبي. زيد يا زكريا، زيد زيد يا زكريا. السي طبيب، كاين شي اخبار على مرتي؟ اش نقول لك الشريف، عندي جوج اخبارات لك، وحده زوينة وحده خايبة. بدا لي بالزوينه هي الاولى، بدا لي. اش نقول لك الشريف، الزوينة هي مرتك، انا لله وانا اليه راجعون. تفضل خشي، بالصحة والراحة. بلاتي يا ماما، وزيدك زيدك من عندي انا. بسم الله. سيروا باقي عندكم جوج، خرجوا بعينك، يلا برا. وصاحبي واه. واش هذا طبيب ولا بابلو اكسكوبال؟ اسكوبار تلا صاحبي، راه دايرين كاكولات باش ما يتعرفوش، الا كان عندهم شي مشكل ولا شي لعيبة ما يعرفوهمش. يخ الطوموبيل شي واحد غيدخل اصاحبي. وصاحبي واه. حتى هاد الفيلا ديال اللي بغينا ندخلوا لها راه خاصنا l'hélicoptère، وشوف شوف. تسمعني، عرفتي اش غنديروا دابا؟ غنمشيو نغيروها تا ندير لها شي plan بلانين لها مزيان عاد نرجعوا. صافي سير من هنا، تهبط تهبط اصاحبي. سير دخل اصاحبي، سير دخل، تبقى شي واقف. اوا صاحبي بزاف اصاحبي، تا هو داير كلب داير عباد الله مكاكولين اصاحبي، زعما واش عندو صاحبي في ديك الفيلا كاع. خويا نبقاو نحلو حنا في المشاكل ديال عباد الله، ندوزو نتكمشو نوليو واكلين شي قتله ماشي هي هذيك. تما لك اصاحبي فيك دواوه بزاف، تمنى غنجيو غندخلو، راه ضروري غندير ليها plan اصاحبي عاد غندخلو اصاحبي. تكون اصاحبي كون دماغ اصاحبي. بارك الله على العزاره، نتوما فين غابرين؟ كنشوفوكم من العام للعام بحال 200 درهم. حتى بعدا 200 درهم كتشوف، حنا راه كاع ما كنشوفوها، وزايدون ياك بارك علينا خرجوا عليا، اش بارك تسول فينا دابا؟ والوالد صافي رجعت ناس، حنا نهضروا مع الخوادري، رجعت ناس نتايا ان شاء الله ما غتشوفناش عامين اخرى. لا لا، نتوما ملي كتغبروا غتجيو راكم شي كارثة. والوالد تا تفايل علينا بالكوارث، تا مالك اصاحبي؟ عرفتي اش غنديرو؟ نوض اخويا نغيروها، يلا خويا باش نبلانيو على خاطرنا، عندنا شلا بلانات. تهلا الوالد. سير الوالدة خلينا لك الدار الوالد. وما تبقاش حاضينا الوالد. اشنو درت ربي تعطاني الله هذا احترف. سير سير. ويلا صاحبي تقول لي لقيتي الحل، فين هو الحل؟ سير انا غنشوف، ريحنا دابا، انا نعطيك الحل دابا. يلا جبد الحل نشوفو. ماشي الحل، ها الحل. سير تحيد. واش انت باغي تسطيني ولا مالك؟ انت جابت لي ورقة مكمشه صاحبي وتقول لي الحل. وهذه خريطة فيها القوادس ديال الحي صاحبي. ها هما القوادس وريتهم ليا ديال الحي، ولكن فين هو الحل؟ ودابا عطيني ودك مزيان عشيري. عاودني. عطيني ودك مزيان. زيد زيد وريك. سرح معايا انت كتفرج فيا. اسمعني، ها الفيلا شتيها؟ زيد. حنا غادي ساكنين. اييه اييه تماك تماك. شوف غادي نهبطوا القادوس من درب العفن. اللي ياكل السمن. ما علينا، كيدينا direct للفيلا. قول لي هاد القوادس هادو على من دايزين؟ نقولوا درب العفن تياكلوا السمن دايزه. ايوا القوادس الاخرين على من دايزين؟ واخويا راه الموت والحياة ديالنا، نجيك صريح. كاين القادوس، غندوزو على قادوس الشوافه. هذاك تطلق الخور. زيد كمل. واش غنقول لك ام خيط، الموت والحياة هادي دايزين على قادوس ديال بو عبد السلام. عبد السلام اللي تياكل تبن. وجد شي كفن عشيري. قادي. لا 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 لا، انا دوزي مشي قادوس اخر اخويا. واش بغيتينا نديرو اصاحبي؟ بغيتينا ندوزو من درب دبان؟ الطريق طويلة اصاحبي، غتعطل علينا الطريق اصاحبي، نوليو واحلين. شي القادوس اخويا ديال درب الدبان عندنا ليه الحل، غنديوه في ليطوكس. ولكن عبد السلام راه ما عندناش ليه الحل. اش غنديرو؟ نديرو الكميم. شوف كاينه طريق عبد السلام، انتهى الكلام. انتهى الكلام. انتهى الكلام. هذا هو الكلام الاخر ديالك. وتسناني لتحت، تسناني واحد الدقيقة انا جاي. كيفاش تسناني لتحت؟ غنمشيو وغنمشيو دابا. تسناك لتحت، يلاه انا غنتسناك. عاد فين يا صاحبي خونا تعطل اصاحبي، بغينا نضربوا l'affaire اليوم قبل ما طاح الظلمة اصاحبي. يا موجة غني عالبحر غني، يا موجة غني عالبحر غني، يا موجة غني. والموجه غني، انت مالك غادي غاطس؟ وانت صاحبي ياك حنا غنشفروا الفيلا من القادوس، ياك ولا لا؟ واش جاب هاد اللبسه للقادوس؟ حنا هابطين للقادوس راه ناشف. اييه ولا شي واحد سيق ندير انا. ياك اخويا، ياك وجه الويل، وجهك ولا بحال دنيا باطمه. زيد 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 قدامي زيد. قول لي الطوموبيل كلشي موجود؟ وكلشي موجود، انت موجود؟ انا راه تنبغي اللي نديباط. ياك لا نضبط معانا نديباط. اخويا تحت القادوس. مخاطب وجد لي راسك. انا اخويا راه موجد راسي، ولكن خايفة من بو عبد السلام لا يخنقنا. وقيلا وصلنا مخاطب. يلا الدراري حنا وصلنا، تحركوا. يلا بين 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 مخاطب. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. مخاطب غنمشي نلبس لي بان وهبط سبقني انا غنتبع. يلا هبط مخيطو هبط. رديت لامك اصاحبي راه ما كاينش الماء، راه قد الدعوة ناشفة. القادوس الاولى الثانية الثالثة الرابع هو يلا زيد زيد الطاقية ديالي كاع ما كاينه هنا، داوها لي الله يديها ليهم. مسخط الوالدين، ناس ولدوا الاولاد، انا ولدت مساخيط. وقال ما عرفتش فين مشى. ولكن كان غيخنقني هاد الزكريا هذا. واش عباد الله كاين شي واحد، كاين شي واحد عباد الله تيمشي من قادوس ويبغي يشفر فيلا. شي في راسي تيكوشا. ويلي ويلي طلعت معايا طواليط. ناري زكريا غيخرج عليا. الله يا ربي الله، ما الحق كيحرج. شنو هو؟ ما كانت الحسانه حتى هي وفيها الزغب ومسدوده. هادي ما تكون ديال بو حسن هادي. مشي نوض من هنايا اللي ولي شايفني شي واحد يصحابونا مسطي. مشي يا خويا، دعيتك الله اخويا زكريا، دعيتك الله. دور على هذا شو. ما تقولش لي كان غاطس هنا. دير شي حاجة نتفرجوا فيها، انت داير لنا الغطس. والوالد تخلينا نتفرجوا في الغطس. تا داك الخوادري عندي ترى كان غيخنقنا في واحد القادوس. قادوس؟ اش داكم شي قادوس؟ فين مطويل الوالد، فين مطويل؟ هكا غير الشيخات، هاك. حاجيب حاجيب حاجيب. والله يرضي عليك اودي، هكا نبغيك. يلا تحرك اصاحبي دغيا، سير démarrer. تقول لي يا صاحبي تفهم شي شو خلي جينا انا لراسي. خويا كنت تابعك في الظلام، بانوا لي جوج حفرات، ما عرفتكش اخويا منين دزت، واش من هادي ولا من هادي. دزت انا من هادي، دخلت في واحد البحيرة وانا نخرج منها. بحيرة؟ تخليتي يا صاحبي غادي في الطريق بلا pile صاحبي، ديتي معاك باش غنضويني وليت غادي طالع الفيلا على الله صاحبي. وانا راه قلت لك من الاول اخويا الخطة راه ما عجبانيش، وقلت لك ما ندوش من القادوس ديال عبد السلام، وانت بارك عليا دوز من القادوس ديال عبد السلام. جاب الله جبت هذيك اللبسه ديال الغطس وخرجت في les couches direct، ما عرفنا ديال با عبد السلام ولا ديال ولدو ولا ديال الوالد. قادوس بيلا les couches، اش شي حاجة مخبين نتوما تما؟ والوالد انت من الصباح اصاحبي تتصنت لينا، مالك مال هذا؟ شنو الجلسة اللي ندير؟ وهي الجلسة اللي مدير حتى القجع. يلا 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 حمزة الاخر تريكا كي دايرة مشي بلا رجعه. ودابا قول لي يا صاحبي واه واش لقيتي شي حاجة ولا والو؟ وانت راه فايت الفيلا صاحبي ما لقيت والو، واقيلا في ال clinique عنده في البيرو، غتدخل ليه تماك غتلقى. ندخل عندو انا؟ عاوتاني من القادوس. وانت لا زيد اصاحبي. ماشي. هذا هو التقرير ديال مدام براد، عرفت شحال طلبت عليه؟ انا ما نجحتش وفي الكريكرات. السي طبيب كاين شي اخبار على مرتي؟ اش نقول لك الشريف، عندي جوج اخبارات لك، وحده زوينة وحده خايبة. اخبار خايبة وزوينه؟ بدا لي بالزوينه هي الاولى، بدا لي. اش نقول لك الشريف، الزوينة هي مرتك، انا لله وانا اليه راجعون. اخبار زوينة مرتي ماتت، تقول لي اخبار زوينة؟ ويلي مرتي ماتت. ويلي. واش الشريف تعال نقول لك اخبار الخايبة. هذه هي الخبار الزوينة مع الخبار الخايبة كي غتكون؟ اخبار الخايبة الشريف هي كالتالي، ما خاصكش تخرج مرتك دابا تتخلص فلوس clinique، فهمتيني؟ ويلي وحدي ويلي ماتت وخلات لي الكريدي ويلي ويلي. الشريف العملية تاع مرتك راه نجحات. كاش كيقول هذا؟ تتهنيت منه عاوتاني وقالوا حياة. هاد الحماق هاد. الله يا ربي الله، الله يا ربي الله. بنيتي اليوم المهلة الاخرى تاع الكرا تاع هاد البيت واش غنخلصوا، واليوم يجري علينا هاد السيد. الله يا ميمتي الله، واش غنديروا دابا ميمتي؟ وفين غنمشيو؟ وشكون اللي غيقبل علينا من غير دارنا؟ ربي كبير بنيتي. زكريا السلام عليكم. مخيطه. دايرة ميمتي؟ السلام عليكم. بخير الحمد لله. وليداتي مالكم غبرتوا علينا؟ شاد الغيبة وليداتي. واش نقول لك خالتي، راه درنا كاع اللي في جهدنا على قبل التقرير، والو ما لقيناش. قلبنا في ال clinique، قلبنا في الفيلا، والو ما لقينا والو. درنا كاع الجهد ديالنا وداك الملف ولا هو بغى يبان. وليداتي انا راه فوضت امري لله، واللي عطا الله عطاه. المشكل وهو غيجري علينا مول الكرا. مول الكرا؟ علاش غيجري عليكم؟ غيجري علينا راه 8 شهور وليدي ما خلصناش الكرا. خالتي عرفتي اش غديروا دابا؟ يلاه غتمشيو تسكنوا معنا في الدار. مشيو معنا للدار؟ تا واقيلا ما عارفش الوالد راه يدخلهم هما ويجري علينا حنا. اخبارك؟ اسكت يا صاحبي، اسكت يا صاحبي، خلينا نديروا الخير يا صاحبي. خويا دير الخير. يلا مهمتي يلا. الله يرحم لكم الوالدين وليداتي، الله يرحم لكم الوالدين، والله يرضي عليكم، الله يخطيكم وليداتي. شكرا بزاف والله، الله يرحم لكم الوالدين، عمرنا نساو هاد الخير اللي غديروا معانا. ازيد اخويا علم الله هادشي فين غيخرجنا. تدفع الكروسه واسكت. نوض يا مهمتي. خرج الحاجة، خرج الحاجة. دفعت الكروسه. لا لا راحة، الدار بلا بيهم نعمه، امشي بلا رجعه. زيد يا زكريا، زيد زيد يا زكريا. شوية عليك، شوية. لا مهمتي. او شكون هادو اللي جايبين ليا؟ زيد يا اختي زيد. زيد شوية عليك. اش هادشي؟ شكون نتوما؟ شاف شوية عليك الوالد، تا ماك زربان، تا ريح انا نشرحوا لك اصاحبي. يلا زيد شرحوا ليا نشوف. زيد يا مهمتي. مرحبا بك. مرحبا. واش غنقولوا لك الوالد؟ واحد النهار كنت انا وزكريا. برا سيري برا، باقي عندك تخرجي بعينك. يلا برا عينك الله برا برا، خرجي هنا. عاد شوية عينك برا، خرجي يلا سيري، غنجيب البوليس مرة اخرى. يلا يلا برا، يلا برا، سيري برا. برا، هنا غنجيب البوليس برا. يلا سيري بحالك، سيري بحالك، تخرجي بعينك. اخر مرة نشوفكم هنا، هاد المرة نجيب لكم البوليس. شوفي مزيان الكاميرات مصورين كلشي. يلا بالك حيدوا لي من هنا. شوف نقول لك، الله كاين، والله ياخذ فيك الحق، والله يبين فيك العلامة ان شاء الله، سمعتيني؟ ولكن ما تبقاش فيك. تورق لي اخو مو خطه دوك مالو ما صاحبي. انت صاحبي شي غوت عليها صاحبي بحال ما عرفتش شنو دارت مسكينه. شو ما صاحبي اجي. كملتي هضرتك، يلا غبري من هنا ولقاك غنديك فين تربى. يلا بالك. لا اله الا الله. المهم شي مالك يا امي؟ مالك وليدي وليدي جوج دار لينا. اشرح لي يا امي، مشى بشوية عليك، قولي لي شنو واقع. واش غنقول لك اوليدي، انا جات بنيتي كتمشي، دخلتها على عملية بسيطة، دخلتها خرجت زحافة، حق قال لك حقه ما حقه، بنتك جات زحافة ما كتمشيش. واش شريفه تاج من زحافة؟ تقرير ما كاين لا تقرير لا والو. شنو نقول لك اخويا، التقرير الحقيقي مشاو خباو ولاد الحرام وجابوا واحد مزيف وقال لك حقه ما حقه، انا جيت بحال هكا. اواه ترى الظلم ما كيبغي لا ربي لا عبده. يلا المهم تيكون الخير ان شاء الله. يلا شكرا يا وليدي، الله يخليك والله يرحم لكم الوالدين. يلا سير يا خالتي، سير الكروسه، سير الكروسه. حياني يا وليدي، حياني الثقة ما كايناش. جتني وهذا ما كان الوالد، وبغينا نتعاونوا معاهم باش نرجعوا لهم حقهم. ومالكم جايبهم هون ليا للدار؟ راح يجري عليهم مول الكرا، ولكن ماشي انا اللي جبتهم، ها هو. صافي الوالد، بغينا نديروا الخير، ما عرفتش باش يرجع لينا الوالد. والله يخرج هادشي بخير وعلى خير. مرحبا لاله انت وبنتك عندي. والله يجازيك بخير سيدي، الله يرحم لك الوالدين. شكرا عمي، شكرا بزاف والله، الله يرحمك. ارا ديك الراس نبوس والله الا شكرا لك والله بزاف. الله ما عمرك كنت بحال الطاجين ايوا هذا. بالصحة والراحة، تاكل وتعاون بصحتك. ايوا عمي بوعياد، جبنا لك ال dessert اللي كيحب خاطرك. مرحبا. يا بسم الله. بسم الله. ضرب لي البنان على قلبك عمو. تفضل خشي بالصحة والراحة. بلاتي ماما، وزيدك من عندي انا. بسم الله. اوبا. حيدي بركة، خليني نوكلو انا. هاك زيدك. ايوا صبر صبر، الويمين تا هو ضروري خاصك تاكلو. نقيها ولا تنقيها؟ نقيها لك. بسم الله. الله يا ربي الله، اول مرة داروها ولادي زوينة. كون عرفت بحال هكا ما مول الكرا جرى عليكم شحال هادي. تا دابا حنا ديما معاك. شد بالصحة، زيدك. قلت لك خونا صاحبي ناقص اصاحبي، تورق لي يا صاحبي، انت كيف ديما صاحبي، ديما مهلين لينا في الوالد عشير. ويا صاحبي. ها سير حاج سير، تا قلت لك هذه لا الخير اصاحبي. وتبارك الله راكم مهلين مهلين في الوالد. معلوم تا الله بوعياد راه هو اللي عندنا. عندي من تسالكم. اهدى. ماشي ديالكم هادشي. اييه هادشي ولا ماشي ديالنا، وانت اللي صادق لك الوالد، مر عليا مع راسك. انت شو كيف فرحان، شو كيف فرحان. ويا صاحبي كيش تيملوج. ياك درتو خير رشتوهم وكملوا وسيروا بحالتكم. ويا الوالد بالسيف ما تقول هكا، ولكن هاني امين مهلين فيك نتايا بحال مهلين فينا حتى حنا. يلا خويا نغيرو يلا. ما قلتوش لي حقه، اش درتو ليا في الملف؟ واخالتي راه درنا جهدنا ولكن ما لقيناش. زكريا واقيلا خاصنا نقصدو الطبيب. انت قصدنا الطبيب بحال غيقول لينا الطبيب. وحنا نقصدوه المقصود الله صاحبي. ياك صافي ونديروا لها شي plan ويحلها. صافي عشير. غير دخلي عطية. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شكون نتوما؟ اش كديروا هنا؟ وجينا باش نصفيو معاك واحد الحساب قديم. اش من حساب؟ انا اول مرة كنشوفكم انت بعدا، اول مرة شفتكم. شنو الحساب بيني وبينكم؟ غتهودوا بحالكم ولا غنعيط للبوليس دابا نوريك. راه لينا حساب ديال ديك الدريه مسكينة اللي دخلات عندك تتمشي وخرجتها زحافة، خطا طبي ديالك انت. شنو خطا طبي؟ واش من دريه دخلت كتمشي؟ اش كتخربقوا في الهضرة؟ واش كتعرفوا مع من كتكلموا ولا ما عرفتوش؟ راه بروفيسور هذا. اويلي اويلي قالك بروفيسور، والدريه مسكينة اللي رجعتيها زحافة. ها هادي نيس ما بغاوش يبعدوا مني، هادو مشاكلهم باقيين تابعيني. الاخوان هاد البنت هي امها راه نصابين، هادو راه كانوا كيديروا ال ménage وحصلتهم كيصفروا، ومني جريت عليهم بداو كل مرة كيجيو يهدوني وكيبتزوني. هادو نصابين هادو، ودابا لو لقيتهم غنديهم للبوليس وضحكوا عليكم وقيلا حتى نتوما. نصابه؟ تا خونا باغي يثبتنا بهاد الهضرة هذا. تا لا صاحبي، تا داك التعامل اللي تيتعاملوا مع الوالد واقيلا نصابه، واش يقلبوا لينا على شي نهار باش يديروا شي نصبه صحيحه هي هذيك. وقيلا هاد الاخ هذا ما تيخنيش. انا معك متعي عويناتك. الفيديو الكاميرا ديال العيادة شاده ومحيين، وحيت مرة كبيرة ما بغيتش نصيفطها للحبس. الله الا هما يمكن هذا هو اكبر دليل باش تثقوا بيا. واسمح لينا بزاف، راه يمكن حتى حنا داروها بينا. بانت ليا مرا كبيرة وبنتها مريحه في الكرسي، داكشي علاش شيقنا اخويا. تنوض اصاحبي نعشقوا الوالد، علم الله كره داروا لي شي حاجة يبقاو يعلفوا فيه البنان والليمون. لا حول ولا قوة الا بالله. مبروك علينا ما درنا، والله الا حييتي فينا الشباب. ولا انت رخيص عليا السبوعيات، غتشوف على الخير مني ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. والله الا فرحت ليكم، مبروك عليكم، الله يدوم محبة يا ربي. ماما جي نقول لك، اما دراسة في غيستي معايا صافي كلشي كتبته. تبارك الله عليك. الزين ديالي تا انا ما ناشكش. هانا ايوا كي جاك؟ تبارك الله على مزويناتو. ايوا تقول ما تخليناش فيك. ها هو يخليك ليا، شتي زوين تبارك الله على مزويناتو. عجبك؟ تبارك الله عليك، حتى راك عاجبني، لا حتى لا خاتمك لا كلشي. مرحبا. تستاهلي كل خير. ربي يخليك. ها دريك نصابه حصلتو. حنا تنطيروا مع الطيور وجيتو عندنا وبغيتو ديروها بينا، ما حشمتو. Doucement doucement، شوف ما تعيرليش مرتي، حدك تم. مرتك؟ انت امتى كانت هذا مرتو؟ والله اعلم. شوف اخويا جارو من ورانا. ايه كما سمعتو، حدكم تما، هادي راه امي وهذا راجل امي. غتخرجوا تدرقوا كمارتكم انا نعيطوكم للبوليس. يا حليلي بنتك صحات، راه قالت لكم الصح، غتخرجوا لا تعيط لكم البوليس. والوالد تادو راه نصاب، هادو راه ما كاين لا خطا طبي لا والو، راه ديما تيديروها لعباد الله، تنصعاو تتحمل واحد نصبو عليه. وانت انت غيتفلاو عليك الوالد، والوالد كون تسمع. حسوني حين تزوجت، غتخرجوا بالخطر ولا بزز؟ ايوا سمعوا نقول لكم اوليداتي، هادشي كلشي اللي كتشوفوه راه ديالي انا، سمعتوني؟ عيط جلسوا سكتوا ولا برا. شنو هو برا؟ ياك هذا هو خيرنا، درنا فيكم خير وجبناكم عندنا للدار وتنقلبوا لكم على المشكل باش نحلوه ان شاء الله. ساعتكم درتوا لينا كلشي، كلشي ديتو حتى الوالد ديتوه بدارو. ودير الخير. والله الا دير الخير معاك. يلا يلا اللي دار خفاف، انا اليوم عندنا الطلبة. يلا والوالد تاش من يلا. الله يهديك. ودير عقلك الوالد. وبرا صافي. والوالد دير عقلك. دير عقلك اصاحبي. صافي. وانت راه غتفلاو عليك. درت العقل شحال هادي. الوالد الله يحفظك، الوالد الله يحفظك. الله يكبرك. ولاو عنده اليدين باش يردخ علينا الباب. ويا صاحبي صحاح. يلا ندخل خير.